السلام عليكم حبيبي. باقي الموضوع كما هو عليه، باقي الناس صحاب الحياة والعمامات باقينا لوك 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 لوك، باقينا كيهضروا على الفايد، والفايد ما جاب حتى حاجة من خياله الواسع. هادشي تقال شحال هادي والناس راه عاقوا وفاقوا، كلشي الناس عاقوا بلي هادوك راه صحاب الزرود، صحاب القفاطن. قال لي مرتو ملبسها الكحل، دايرة كل الغمامة الكحله، وهو لابس المزركش والملون والمبهبر والخضر والحمر، وجاي يخطب علينا حنايا. لا قال لك الامام ولا الشيخ ولا الفقيه قال لك شي كلمة لا جدال فيها، يعني كلمته هي اللي كاينه، ولا جادلتي ولا خالفتي مشيتي فيها، مشيتي لجهنم. دار لك طريق وقال لك بلا انك راه صافي خالفتي القانون الشريعة، انت غادي لجهنم، انت يا من صحاب الشيعة، انت ماسوني، انت وانت وانت وانت، وخاصهم يحكموا يديروا فيك الحكم الاعدام، وليتي كافر. علاش دابا الناس ولا كلهم ما كيهاجروا؟ الائمة كيهاجروا للسويد وكيهاجروا لبريطانيا وكيهاجروا، هما عليهم الحق. وحنايا مشيتي لبلاد الكفر خاصك ما تاكلش معاهم، مشيتي بلاد الكفر خاصك ما ترحمش عليهم لا مات شي حد. كلشي كيديروا بالتناقض، وهما ملي كيمشيو لشي بلاد كيخرجوا يديروا les vacances ديالهم، العطل ديالهم كيدوزها super top، يعني عارف المناطق البلاصة الناس زوينين ولوطيلات 5 étoiles. ونتايا بقى قول تصلي الفجر، الا ما صليتش الفجر غتمشي لجهنم. حاطين على جوج الحوايج، ها الفجر والعصر، حيت الفجر كتكون ناعس خاصك تنوض تصليه، الا ما صليتيش راه بحال داك اللي زنا، واللي زنا ارحم من داك اللي مخلي صلاة الفجر. شوفوا المفارقة كي دايرة، شوفوا كيفاش كيديروا ولا تيخلوك نتايا. هذوك اللي صحاب اللي قال ليه راه كيحلك راسك، كيبعر فيه وكيسدو، كيخليك تدور في ديك البعرة، وقراها وثبتها وخاصك تنفذها، الا ما نفذتهاش تعيش ايام كلك حلا زحله، خاصك تبقى تفكر ناري درت شي حاجة خايبة، وانت راك ما درتي والو، انت راه مسكين دار لك، انت راك ما درتي حتى حاجة. راه هما هذوك صحاب اللي يبروا لك في راسك يقول لك وسير، خاصك تفهم راسك، وسير تفهم، ولا فهمتي تحماق، ولا ناقشتي انت ما مزيانش، انت كافر، انت ملحد، كلشي الصفات ديال الكفر يحطوهم فيك نتايا، انت ما كتسوش surtout ولا كانت مرا، هذيك مشات فيها، هذيك ما كرهوش يرجموها بالحجر في شي بلاصة يشوفوها الناس كاملين في المكان العام باش تكون. هذا حبيبي عقلك في راسك يعرف خلاصك، عيش. ومشيتي لاوروبا عيش فيها، كون ما كانش اوروبا كل الناس ماتوا، وملي اوروبا ما مزيانه شدونا عندكم وديروا نهضروا لنا على القانون ديالنا ولا حقوقنا وهاد المجاعة اللي كاينه وهاد ارتفاع الاسعار. ما قالت نتوع على الفايد قال كلمة ورا قالوها الناس قبال منه، راه الجنة والنار ما يعلم بهم الا ربي سبحانه وتعالى. راه ماشي عاجه وقال هذيك الهضرة، قالوها ناس وفهموها ناس، والفاهم يفهم، وما تبقاوش تخربقوا في الناس. يا انتم هما الكفار، والله العظيم انتم هما الكفار، انتم اللي خارجين. قال لي فين ما كان شي امام راه خاصو يقرا، خاصو يدبر القران، ماشي يحفظو، حافظين راه ما عارفين ليه حتى حاجة. يعني الا هضرتي معاك وكان القران عند هذوك الائمة مزيان كاع ما يمشيو يطلبوا فيه في الروضة. واش هذا قران؟ قال لك القران كيتباع ولا كيتشرى. وهذاك الامام ديري ها الوضو ها الوضو ها، حنا باقيين ضاربينها مع الوضو ومع الجنابة، والمراة خاصها تلبس، والمراة خاصها ما تريحش، والمراة خاصها ما عرفوش ان المراة راها نصف المجتمع، راه هي اللي كتربي، راه هي اللي كتولد، راه هي اللي كتجلس مع ولادها 24 ساعة. اما الراجل راه غايب في الملذات ديالو، وكاينين اللي كيخدموا، والمراة هي كلشي. المراة راه اكثر من نصف المجتمع يا اصحاب عقول الراقية اللي جالسين علينا حنايا. الا هادي حرام، هادي الناس تجاوزوها، وصلوا واحد المراحل. واش ولاو الناس دابا في العلم ولا كيشري ريحه من قارة لقاره وكيشمها، وحنا باقيين توضا، غسلتي هنا، بينتي رجليك فيهم التراب، خاصك توضا، خاصك تصلي، خاصك دير داكشي، صافي تجاوزناه، راه كلشي ولا كيعرفوا. طهارة ما فيها لا الا ولا حتى، والصلاة اقامه الصلاة. كاين الفرق ما بين الصلة واقامه، ما بين الصلاة واقامه الصلاه. وسيروا تفهموا يا اهل، اش غنقول لكم، الله اعلم. ما عرفت انا مرا كديروا الناس فين كيمرضوا. بارك عليه مع هاد الاسعار وهاد المرض، ولادهم في البحورات، ولادهم ماتوا، كاين اللي مساكن توضروا في هاد الحياة وجالسين عليهم ديروا هادي ديروا هادي. اتقوا الله في الناس، اتقوا الله. وتوتوما صدقوا داكشي اللي عندكم، صدقوا منه. نتوما عايشين عيشه راقية وكتقولوا للناس لا ما ديرش هادي، لا ما ديرش هادي. راه كلشي عارف الحلال من الحرام، راه كلشي معروف، ولكن تكيسوا عليهم، تكيسوا عليهم. راهم قال لي شي من عند، حاشا ربي واش كيجيب شي حوايج خايبين. العبد هو اللي كيجيب الحاجة الخايبه، هو اللي ما هذا كديروا مع هذا. ملي غتمشي تذاكر معاه ولا تهضر معاه يقول لك لا خاصك ما تحاورينيش، انا صافي قلت لك هذه الكلمة هي اللي كاينه، خاصك تتبعها. الا حاورتي ولا درتي شي حاجة يقول لك صافي خرجتي، انت كافره، خاصك الرجم. والله العالم الله اش خاصهم يديروا ينفذوا فيا انا. يعني ما قاري ما سامع ما حتى حاجه، ما عنده حتى niveau، ما عنده حتى شي صله بهذاك بالقران ولا وما عطاوه ايمان. ما بغيتش نقول فين كاين حتى الجامع، ما بغيتش نقولوا فين كاين حيت غيعرفوه الناس. وكيبيع وكيشري في المرضى، ويبيع ويشري في المحابس، ويعرف المحاميين، كل شيء عنده فيها سمسار، سمسار في اي حاجه. وهذا غتقولوا لي امام غنتبعو، انا مشيت لقيتو كيصلي بالناس ما نصليش من وراه، لا عرفتو. وتقولوا لي يجي يقولوا امام. وهذوك صحاب اللحم هادو اللي نايضين يعايروا في الفايد راه والله ما قاريين، راه ما عارفين والو، ها كيبيعوا في هاد الاوديوات الفيديوهات ديالهم باش يربحوا ويطلعوا ويبيعوا في القران. عمرك دابا درتي شي قران وديرو وحطوه تشوف اللي يقول لك مطلوب منك الحقوق الطبع كلشي كيبيعوه وكيتبجحوا. وكيجي قال لك كيبدا يهضر ومن وراه مكتبه ديال الكتب، والكتب راه خاصو يكونوا قدامك وتكون تقراهم وتفهمهم، عاد تتبجح وتقول هذاك ديالو ما ديال. الله.